السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. خاوتي ال A3 راهي دايرة حاله، تشوفوا فيها وراهي من وهذا طوموبيلات خشان خلينا منهم. جينا ال A3 حنايا، ال A3 خاوتي ما نقعدوش ندوروا عليهم، نورو لكم برك هكذا ونقول لكم السومه à peu près. نبداو بهذه الخريده الزينة هذه خاوتي العزاز، دير 18000 2.0 TDI Sportback 2000 دوكا نقول لكم واش من السنة، دير 360 مليون 2017، ماشي 41000. ما شاء الله شابه هايلة. كاينه هذه ثاني A3، هذه جديدة جديدة خاوتي، داخل كاع كيف كيف خاوتي، حتى ولاو طوموبيلات ماشي كاع marque، ولاو عندهم les volants هكذاك ومنا. خاوتي هذه كانت تسوى 15 شوف A3 2.0 TDI Sportback 2018 26000 اورو. شحال كانت تدير؟ قال لك مع الاول، قال لك كانت تدير مع الاول 45000 اورو ونقصوا لها باش تعرفوا باللي راهم ينقصوا من 45 نقصوا لك 19000 اورو، 19000 اورو هاي 18880 تربحها. بويا الله يرحمك، الله غير زادت الشتا يا يما، الله يرحمك يا يما. هذه جديدة ما فيهاش السومه. وهذه Audi A3 دير 22000 اورو 440 مليون. خاوتي نزرب لكم شوية برك، مانيش حاب تشمخت بزاف والله. صلوا على رسول الله خاوتي. هذه شحال دير؟ هذه دير 18 360 مليون 2017 ديازل. هذه ثاني دير 360 مليون 18000 اورو 2017 ديازل 150 PS. هذه ثاني 150 PS. هذه خاوتي دير 27540 مليون 2017 150 PS diesel. يا قلبي، صلوا على رسول الله خاوتي. هذه دير 16320 مليون 116 PS 2017 41000 ماشية ديازل 1.6 TD Sportback. خلاص تشمخت انا c'est bon. دوكا هذه جديدة ما فيهاش السومه. كاينه هذه دير 46 16320 مليون 1.6 TD Sportback 2017 وماشية كاع شحال؟ ماشية 46000. وهذه حمراء Audi Gebrauchtwagen Plus. هذه خاوتي العزاز دير 25500 مليون جزائرية 150 PS 2019 بنزين اوتوماتيك. هاي تشوفوا كل وحده وال prix تاعها. مع اللي زربت لكم شوية ما جاب لي ربي ما تمتعتوش كيما يحب الخاطر، بصح الله غالب حسنوا عاوني راني قاعد تشمخت انا على جالكم. ها هذو من اللور اوا الشبوب شابين خاوتي، زعما ما عندك ما طبطب، كلش جديد. هام ليك ثاني هاي اللي كاينه وحده منا A3، دوك نزيد نشوفها. هام ليك هذوك هذه ثاني جديدة. قال لك يا خويا يعطيكم الصحة والراحة كي شتوني هنا يا خاوتي. كاين الخشين Q7 وكاع ما رانيش حاب نصورهم. راكم تشوفوا هنا غير الخشين. اي يما الله يرحمك ويرحم كاع الموتى ان شاء الله، ويرحم بابا وخويا وكاع الناس. هذه دير مليار 49000. هذه ثاني 47000. هادو كاع خاوتي Q5. ومن بعد هذيك الخشن تجي Q7، هذه Q7. هذا على بالكم راني حاس عندي واحد 18 ساعة وانا نكاميري، كي شفت دوكا لقيت راني عندي غير 4 دقائق. صبر نجيبها هنايا الظل، هنايا ماشي الظل ما كاش اسمه. شحال شابه اليوم، راك تشوفوا الطريق راهي معمره خاوتي، الناس كاع خرجت، كانت شميسه، كانت شميسه تحرق، خرجوا كاع الناس. هيا خدعتهم الشميسه كاع عاودوا ولاو. خاوتي هذه شحال تسوى؟ تسوى 39800 مليون. 190 PS، 25000 كيلومتر، 2019، اوتوماتيك. وهذا تجي هذه خوتها تشبه لها ثاني، 41000 خاوتي، 820 مليون. وراكي S tronique sport. المهم les données تاعها راهم بعاد يا العزيز. هذه شحال دير؟ دير 41000 ثانية، 41000 معناتها 820 مليون. 2016، 272 PS. الله الله الله، اللهم صيبا نافعا، الله يبارك. راك تشوفوا كي بغا واحد فاكن اودي خاوتي، تشوف كاين العجب المعجب. شوف لو كان نقعدوا غير هكذا نمشي لكم هكذا ونوري لكم طوموبيلات واش تشوف واش تخلي. ما حدا مادام درنا الحاجة الخشينه، هيا نروحوا لحبات الخشان هذو نقرعجوا عليهم. هذه دير 69000، هذه 69000 اورو يا محينك، مليار و400. SQ7، هذه SQ7 4.0 TDI يا محينك، 335 PS. كاينه هذه، اما الله يرحمك، اللهم صيبا نافعا. انا باكم باللي مازالت لي 50 كيلومتر دوكا باش نوصل للدار، 50 كيلومتر باش نوصل لداري. الله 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 الله. هذيك خاوتي العزاز، اوا c'est bon يا شريكي، نكوبي نتخبى منا. خاوتي صلوا على رسول الله، حبكم في الله، تهلاو في روحتكم، تلاقاو في ساعة زينة ان شاء الله. خاوتي واش نقول لكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. اليوم كما قلت لكم c'est bon، راني هاولك هذا ثاني زوج حبات خشن، كاينه هذه وكاينه هذه. هذه دير 42000، وهذه شحال دير؟ دير 41000. هاليك هذه منقصين لها هايلة كاع، هذه منقصين لها حاله خاوتي. والله غنشوفوا واش من العام، نسيت برك العام، وين راكي العام 2018. والله هايلة هذه خاوتي، 45000 ولا 26000 وشابه. هيا صلوا على رسول الله خاوتي العزاز، تلاقاو في ساعة زينة ان شاء الله. الناس الزينين اضرب بال like ودعم خوك، وما تنساش تصلي على الرسول، هو اللي يشفع فيك يوم القيامة. هيا السلام عليكم. شكرا على المشاهدة خاوتي اخواتاتي، صلوا على رسول الله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة اذا كنت من المتابعين الجدد، فعل الجرس ليصلك كل جديد تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. صلوا على رسول الله. سلام. السلام عليكم خاوتي اخواتاتي، مرحبا بكم في قنوات محمد ادم. خاوتي العزاز اللي راه شفنا اول مرة يشترك معنا في القناة تاع محمد ادم، وحل الاشتراك كيفاش يكون من هذه النقطة الحمراء يضغط عليها، وبعدين يزيد يضغط على هذا الجرس ويدير الكل باش يوصلوا كل فيديوهات اللي نديروهم لانهم راح يفيدوك. وعندنا القناة الثانية تاع محمد آدم كوك، الفن الطبخ، اللي حاب يتعلم وصفات الطبخ يشترك معنا كذلك هنايا ويفعل الجرس ويدير الكل باش يوصل كل جديد. وعندنا الصفحة ولا القناة الثالثة تاع محمد آدم اللي يتعلم اللغة الألمانية، اشتركوا معنا كذلك هنايا وفعلوا الكل باش يوصلك كل جديد. خوتي العزاز ما تنساوش تدعمونا في الصفحة تاعنا في الفيسبوك محمد آدم، وما تنساوش دعمونا على الانستغرام ماد آدم 1981. وبارك الله فيكم وصلوا على رسول الله.